الحب أقوى أعجوبة في العالم، وهو الذي يبقينا على قيد الحياة. حين تمر قافلة الحب وتطرق باب القلب يتغير تاريخ الإنسان، تتبدل خارطة عمره ويخلد اسمه. السلام على من عبروا عن حبهم بصبرهم ببكائهم، السلام على من خلدوا حبهم بدمائهم بأشلائهم، والسلام عليكم يا محبي أبا عبد الله ورحمة الله وبركاته. هل لنا أن نرى في عاشوراء قيمة الحب؟ هل لنا أن نرى الحب وسط الأشلاء والدماء؟ الحب أقوى وأبقى من ضجيج الحروب وشفرات السيوف. من أي حب أبدأ وبأيهم أنتهي؟ من حب زينب، من حب العباس، من حب الحسين، أم من حب الأنصار الذي خلدهم فردا فردا؟ أريد أن أسألكم: أو كان حب قيس وليلى وحب عنترة وعبلة أطهر وأنقى وأقوى من حب زهير بن القين الذي طلق الدنيا؟ أم من الذي جن حبا في الحسين عابسة؟ أم من جون الذي أراد أن يختلط دمه بدم سيد الشهداء؟ أم من حب وهب وأمه وسعد ومسعود وابنه؟ أم من حب عمر وعمرو وعامر وعمار وعمران وشودب وجندب وحيان؟ أم من حب سالم ومسلم وأسلم وقاسم وقيس وأنس وزيد ويزيد وسعيد، أو شودب وشبيب؟ أم من حب حبيب؟ أعزائي، الحب الحقيقي هو الذي يسمو بالذات، وهو الاستعداد للتضحية بكل شيء في سبيل من نحب. أعطى الحسين كل شيء للقاء محبوبه، أعطاه أصحابه كل شيء حباً. قبل سنوات في أيام عاشوراء دار حوار عن الحب، التضحية، العطاء، ووحشية الأعداء في معركة كربلاء. فتحدث أحدهم عن الكثير من القصص التاريخية التي بدأت أحداثها بدافع الحب وانتهت بأحداث بعيدة عن الإنسانية. فأجابه الآخر بقصة عشقه الحسيني وكيف سما بذاته ونقله من ضفة إلى أخرى، فرد عليه بالكثير من قصص العشاق وعن الأوهام التي تنتابهم وكيف تبعدهم عن الواقع للخيال. في حينها سألت نفسي: أي منهم على صواب؟ أحدهم تحدث عن الروحانية التي سكنت قلبه بحبه للحسين، والآخر تحدث عن الموسيقى، عن نقائها، عن عذوبتها، عن قوة تأثيرها على النفس، حتى قال بأنها تسمى غذاء الروح. منذ سنين تعرضت لحادث أليم، وبعد إجراء عدة عمليات بدأت أستفيق. جاء الطبيب ونادى باسمي: حسين، لك من اسمك نصيب، فببركات الحسين كتب لك عمر جديد. هنا بدأت أتذكر ذلك الحديث عن العشق الحسيني والروحانية وتأثيرها. تفكرت، تأملت، تأثرت بما تذكرت من إيماءاته، من كلماته، من مشاعره، فذلك لم يكن حبا عاديا. وأقسمت في حينها أن أذهب للعراق وعلى عتبات المقدسات بدأت أميز وأتنفس ذلك الحب الحسيني الإلهي، وتبخرت أوهام ذلك الحب الخيالي الغامر بالموسيقى وقصص العشاق. أدركت معنى الحب وعظمة الحب وقيمة الحب التي اشتعل في قلوب الملايين بشرارة التضحية والعطاء والعزة والإباء. أعزائي، الحب موجود في قلب كل إنسان. قد تختلف الطريقة التي يرتقي فيها كل شخص في تفكيره وإيمانه، ومعها قد تختلف طريقة حبه. حب الحسين
الحب الصادق، حب الحسين في القلب الطاهر. كلما ازداد حبنا تضاعف خوفنا من الإساءة لمن نحب، فحب الحسين لا بد أن نسقيه لنحييه. فكما ينبت العشب بين مفاصل الصخرة، فلينبت حب الحسين في قلوبنا كزهرة ليفوح عطره، ولنلتحق بقافلة الحب الحسيني. عودة لكم.